لك شو؟ لك لحظة وعيني، بعدني تحت البيت. يلا يلا جاية. لك انتوا عم تأخروني، شو بكن؟ لك خلص يا خيي خلص، لك رح طير 200. منيح هيك؟ 200 على الاوتوستراد ماشي، بس ما حدا يروح. يلا يلا. لك خلص قطيعة تقطعك، شو بتحكي؟ خلصني خلص، اتركني امشي. يلا بابا. على هالخبرية، وأنا أقول كيف أنا ماشي على مهلي والعالم كلها طايرة طيارة. كم نسمة عددها خفف؟ خرب بيتكم وبيت بيتكم، راح المشروع علينا. روح يا عمي، ما بدي خلص.